تسيبيني انا يا زباله يا زباله يا معفنه يا معفنه، انت كنت تحلمي او تطولي ان انا ابص لك مش عايز اعرفك تاني، ولو شفتك في حته هولع فيكي ببنزين انت والمكان اللي فيه. ليه؟ ايه الاسباب؟ ايه اللي حصل يعني؟ راحت معزة تيجي غزالة. يعني بسهولة كده خلاص نهيت كل اللي بينا؟ ايوه حبيبتي، اخبارك ايه؟ عايزه تقولي حاجه قولي. تمام، على فكره انا كمان كنت عايز اقولك كده، من بكره كل حاجاتك وهداياتك هتكون عندك. فعلا احنا ما عدناش ننفع لبعض. انا مش عايز تسرع، مش عايز تسرع، انا هشرح الموضوع من البداية ونشوف. نشوف، انا عارف ان انا غلطت ودي ما كانتش يعني اول مرة، وانا عارف انا عارف، بس الموضوع، انا هحكي الموضوع